الو. آه. شكون نتايا؟ علاوه تضحكي يا قحبه. والله العظيم اسمع. قول لي. اكبر قعره هو انشاء اسمك حمزة. كيف عرفتني؟ والله العظيم يا حمزة غير نلعب ترمتك لعبه. يا عمري سمعتني؟ اسمع، هضر معايا بالعقل باش ما يسمعونيش خاوتي وبابا. واللغة نتاعك على بالك عجبتني ياسر، طول مني تبيبيني وتحكي معايا نوقف. زيد ضحك.